لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ اش كتعاودوا؟ اش كديروا؟ اليوم جيت نشاركهم معكم هاد الفيديو. كندير ميريندا، كندير ما ياكلوا الدراري، يعني درت لهم غير شوية د ميريندا باش يميريندا والخواتات. ايوا بغيت نعاود لكم واحد الحاجه، ولكن نتمنى تبقاو ديروا هاد الفيديو، ديروا له partage، ديروا له like، وتكثروا ال partage باش هاد الفيديو يتبارطاجا بزاف عند خوتنا وخواتاتنا كاملين، يتعاونوا معايا من تماك ويديروا partage. الحبيبات ديالي، الغزالات ديالي، نتمنىكم غير تعاونوني من تماك بال partage ديالكم وبال like ديالكم باش تطلع لي شوية القناة باش نزيد معاكم ال partage. وكتشوفوا شنو كندير، ندير واحد الكويس داتاي، ندير لهم واحد شوية الحريشات للدراري. ايوا قلت له اليوم نشارك معكم هادشي كامل باش تشوفوا خالدة شنو كدير، باش نعاود لكم واحد القصة. ثانيا الحبيبات ديالي، بزاف الناس كيدخلوا عندي كيسولوني على القرعه، كيقولوا لي خالدة فوقاش ديري القرعه، فوقاش ديروا القرعه، فوقاش ديروا القرعه. صافي حبيبات ديالي، ما بقيتش كندير القرعه، ساليت من داك القرعه، ساليت لحقاش صافي ما عجبنيش الحال. لقيت بزاف د الناس، يعني بزاف الناس كيدخل عندك واحد كيربح معاك، واحد كيربح، كيدخلوا عندك جوج ثلاثة كيقول لك لا انا ربحت معاك، انا ربحت معاك، وما تقدرش تبقى تربح سبعة ثمانية د الناس. الحبيبات ديالي، حنا كنربحوا واحد، يعني كنربحوا واحد، ولكن الناس بغاو كاملين يربحوا، يعني كاملين اللي جاوب كيبغي يدي سميتو. حنايا انا ما قدرتش، انا ما مستعداش لحقاش بزاف بكم، يعني كاين الحاجة كتخرجوا عليها كتقولوا كاملين بغيتو زعما تاخذوا الفلوس. لا، حنايا ديما الاول هو اللي كيدي داك البركه، ولكن انا وقفت، الظروف ديالي ما مساعدانيش اخواتاتي، وبدار العملية يعني كان خاصني فلوس مع الوالد، يعني ما نقدرش نسيغي حتى ان شاء الله غيجي واحد النهار ندير لكم كذلك، ندير لكم مرة اخرى ان شاء الله، ندير لكم داكشي اللي كاين. ولكن هاد المرة ما عنديش الاستطاعة ديالي، ما عنديش الخواتات. علاش كنقول لكم؟ عندي الوالد ديالي هانتوما دار العملية على العين، والسيمانه الجاية ديال العملية على عين اخرى، يعني ما بقاش كيشوف مسكين. راه كتشوف بنادم كيكبر، خصو ضروري تكون عنده يداوى راسو. ايوا اش غادي نقول لكم الخواتات؟ يعني كنشارك معكم اي حاجه، كنقول لكم اي حاجه. يعني في هاد الايامات عندي شوية الحزن، عندي شوية ديال التعب، عييت. وبا مسكين راه دابا الحمد لله، الحمد لله، اللهم لك الحمد، سالا دار العملية ديالو والحمد لله. الخواتات، شوف شنو درت الزوينة ديالي، نوريكم. شوف الحبيبات ديالي، شوف الحرشه كي جات كتحمق، شفتي؟ الا بغيتيو سميتو نقول لكم شنو درت فيها الا بغيتيوها، لحقاش انا كنديرها هكا صغيرة باش الدراري ياخذوها واحد واحد وكياكل. كنديرها الدويرات باش كياكلوها، يعني كيهز بلا ما تقطع بلا والو، كي كتشوفوا بلا ما كتقطع بلا والو. كندير لهم هكا ميريندا ديالهم، يعني مرة كندير لهم المسمن، مرة ندير لهم الحرشه، مرة ندير لهم، كل مرة كيفاش الخواتات. وزيد نعاود لكم على واحد المراة كيعيطوا لي بزاف العيالات، كيعيطوا لي بزاف البنات، كيعيطوا لي بزاف ديال الاخوات ديالنا. بهذا الشيء كلشي اللي عاودت لكم، غادي نعاود لكم على واحد الاخت. يعني عيطت لي واحد الاخت كتهضر لي على راجلها، كتسولني انا، كتقول لي واش نتينا راجلك كيعطيك القيمة ولا كيتهلا فيك ولا كيفاش كتعيش مع راجلك؟ انا كنقول لك الاخت ديالي، الحبيبة ديالي، الغزالة ديالي، ما عنديش الراجل وانا مطلقه دابا، نقول لك دابا الوقت طويله، عندي خمسة د الوليدات وكبرتهم حبيبه ديالي الزوينة ديالي بوحدي، يعني وليداتي كبرتهم بوحدي، ما عمرت استنيت شي حد. يعني انا الراجل ما حتى انا ما مهتمش بيا، يعني ما عمرت تهتم بيا الراجل. يعني منين لقيت الراجل ما كيهتمش بيا، يعني انا دايرة غير. بقيت غير تماك، يعني انا غير راني تماك، يعني راني تماك مراتو، ولكن ما كيحسبش عليا واش انا كاينه ولا ما كايناش. الخوت الحبايب ديالي، انا نهار اللي مشى راجلي وانا كنعاني، وكبرت وليداتي، كبرتهم وانا ديما وليداتي كنكبرهم بوحدهم. انا كما كتقول لي الخت الحبيبة ديالي، كتقول لي واش راجلك كيتهلا في ولادك؟ بكيتيني، يعني كتسولني واش الراجل كيخدم على ولادو. انا خصني النهار اللي سمح فيا، النهار اللي مشى، النهار اللي مشى معاه كلشي. انا النهار اللي مشى الراجل ما شفت انا لا فلوس، ما شفت انا لا صباط، ما شفت انا لا حتى شي حاجة. والنهار اللي كان عايش معايا بحال اللي كان كاري عندي. باش تعرفوا خالدة شنو عانات. النهار اللي كان ساكن معايا، يعني كنت مدمرة، يعني هو كيجي كيدخل البيت كيجلس، كتهضر معاه كيقول لك انا ناعس، كتقول له يا الراجل بغيت نعاود لك شي حاجة، كيقول لك انا عيان. الراجل انا بغيت نقول لك شي حاجة، كيقول لك انا ما عنديش الوقت، عيان. ديما هو عيان، ديما هو واحل. شوف نقول لكم واحد الحاجة الخوت، انا باقي فيا الكيه، باقي ما نسيتش حتى شي حاجة. والان عندي ولادي صغار، وشحال الناس جاو عندي بغاو يتزوجوا بيا بحال اللي داروا لي شي حاجة على الزواج. اخواتاتي حتى انا ما كرهتش يكون عندي ولد الناس، حتى انا ما كرهتش يكون عندي معايا شي واحد نقول له عندي راجلي. حتى انا ما كرهتش حتى انا تدخل عليا الراجل، حتى انا ما كرهتش اللي طبطب عليا. كتسولوني شي سؤالات يعني كتخليوني كنبكي. انا حبيبات ديالي، انا مني راجل مني مراة، كنولي مراة لولادي، كنوري راجل لولادي. يعني بزاف د الحاجات كتسولوني، كتقولوا لي خالدة زعما الحياة ديالك كي دايرة، عاودني. حبيبات ديالي انا دخلت في 2001، دخلت لاسبانيا، يعني كان يلا تزاد عندي الولد، كان ولدي صغير، كانت عنده 6 شهور. يعني شحال السنين دابا، سنين اش غنقول لكم دابا، راه ولدي دابا كبر. يعني بقينا يلا كنعيشوا شوية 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 شوية. وانا عانيت حبيبات ديالي، انا عانيت في الحياة ديالي. بزاف د الناس كيقولوا لي خالدة انت قوية. انا واخا كتشوفوني قوية، ولكن شي مرات حتى انا كنطيح، حتى انا عندي القلب، حتى انا كنقلب الحنان، حتى انا كنقلب على شي راجل اللي حن عليا، اللي تهلا فيا. ولكن في هاد الساعة اي حاجة كتحط عليها راسك كيقولوا له مطلقه. يعني ما مطلقه، حنايا كنحقروا راسنا، ولكن انا ما حقراش راسي. انا كنعرف راسي فيا راجل وفيا مراة، كنعرف راسي كنوقف على رجلي، كنعرف راسي مراة ونص، كنعرف راسي الحمد لله، كنعرف راسي فيا بزاف د الحاجات. كيقول لك المثل، الحياة ما واقفاش على بنادم واحد، الحياة كتستمر معاك ولا ما راهش معاك. المهم الحياة الحبيبات ديالي كتستمر. وبزاف د الناس شفتهم هنايا كيكبروا ولادهم، كيكبروهم، كيعياو معاهم، كيتكرفسوا معاهم، في التالي كيسمحوا في والديهم. كنقول لكم ما تخافوش، راه كل واحد راه كيولد ولادو، كيما دار لك يدار له. حتى هو غيجي واحد النهار يولد ويكبر ويربي ويرضع، وحتى هو غيوقع له نفس الشيء. لحقاش حنايا العيالات ديما كنعانيو، حنايا العيالات، حنايا اللي كنقريو، حنايا اللي كنربيو، حنايا اللي كنعلمو، حنايا اللي كنديرو كلشي. فهمتي واخواتات؟ حنايا اللي كنكبروا ولادنا، حنايا اللي كنعلموهم. ولكن ما تخافوش، راه اللي كما تدين تدان. ولكن الحمد لله، اللهم لك الحمد، ربي كبير، كل واحد كيسهل عليه الله، كل واحد. المهم الخواتاتي الحبيبات ديالي، اش غادي نقول لكم؟ تقطع لكم الفيديو، باقي ما ساليش الهضرة ديالي، راه عندي الهضرة طويلة يا الحبيبات ديالي، عندي الهضرة طويلة طويلة طويله. كتقولوا لي علاش خالدة انت قويه؟ خالده اللي كتشوفوه هنايا، خالدة دابا ماشي شرفات، خالدة باقا صغيره. خالدة عانت ملي كانت عندها 14 عام، خالدة تزوجات على 14 عام، خالدة كانت كتولد ولادها كانت صغيرة. علاش انا ولادي دابا طالعين معايا رجال؟ كتقولوا لي الشارفه. انا ما شرفتش، انا باقا دابا عاد كنلعب، دابا عاد عندي غانا نلعب، عندي غانا نخرج مع صحاباتي، عندي غانا نجلس في القهوه، عندي غانا يكون عندي حتى انا راجل. حتى انا ما كرهتش حتى انا يكون عندي شي راجل يحن عليا ويتهلا فيا. وسبحان الله العظيم يا ربي السلامه، كنوقف باش نتزوج، كنوقف باش نتزوج بحال اللي دايرين لي شي حاجة الخوت، بحال اللي دايرين لي شي حاجة طلاس. كنبغي بنادم كنبقى نموت عليه، انا نوصل للجواج كنقول له سالينا، ما بقيتش كنبغي، ما نعرفت علاش. ولكن كنقول لكم هذه كنعطيها من هنا، يعني الناس اللي داروا لي شي حاجة كنقول لهم شوف الذنوب ديالي الله يسد لكم على عقبتكم. وبزاف د الناس من العائلة ديالي، من دمي ولحمي، كنقول لهم الله ياخذ فيكم الحق. انا كنعرف الله ياخذ فيكم الحق. علاش هنتيوني بزاف؟ النهار اللي طلقت عانيت معاكم، النهار اللي يعني كل نهار كنعاني معاكم، كنعاني يعني من الصغر ديالي وانا كنعاني حتى شرفت وانا باقي كنعاني. انا غير اللي وقف معايا غير الام ديالي، ماشي حد اخر، كلشي عطاني الظهر. كان عندي ولاد صغار، مشيت اخوتي نقول لكم ها واحد الهضره، هاد الهضرة هادي غنقول لها يمكن هادي غيعرفوها هاد الناس هادو. صافتوني من الزغنغن، من الزغنغن غادية على رجلي. يمكن غتكونوا كتعرفوا هاد الهضرة هادي، كنتمنى توصل لكم هاد الهضره. احسبكم نسات خالده، خالدة راه ما كتنسى حتى شي حاجه. من الزغنغن جيت، من ولد من هنا ولد في الظهر، جوج ولاد صغار، جاية على رجليا كنتمشى حتى الناظور من الزغنغن. وديروا نتوما من الزغنغن حتى الناظور، جاية على رجليا بجوج ولاد صغارين باش نطلع الدار ديال الوالدة ديالي. علاش حقرتيوني بزاف، قهرتيوني بزاف، اما نسيتش احسبكم نسيت شي حاجه. ودابا بقيتو كتقبلوا الوالدة ديالي، شتيو عندها الصباط كتقولوا شرات الصباط، شتيوها صفرات كتقولوا صفرات، شتيوها اي حاجة كتخليوها تعاني. وكنتمنى ربي العالمين اي واحد تعدى لي على امي الله يجيبها له، اي واحد تعدى لي على الوالدين ديالي كنتمنى سيدي ربي العالمين ما يوصلكم فين بغيتي. ونقول لكم واحد الحاجة تانية، يعني كتقولوا خالدة راه خالدة راه خالدة ولات مجهده، خالدة جهدات. كتقول لي وحده قالت لي خالدة كي دايرة مع راجلك؟ انا حبيبه ما عنديش الراجل، ما عنديش الراجل. لو كان عندي راجل تلقاني كنخدم mécanicien، لو كان عندي راجل تلقاني كنبني، لو كان عندي راجل تلقاني كنسيق عند النصارى، لو كان عندي راجل تلقاني كنخدم في كوزينه في وسط الرجال. انا ما عنديش الراجل عباد الله. لو كان كنت انا راجل براسي، انا راني راجل مكافحة على ولادي، انا كبرت الرجال والعيالات بوحدي. تولي علاش قويه؟ قوية claro، قوية على حقاش بنادم ما كيخليكش تعيش. دابا ملي كتكتبوا لي كتقولي خالدة كيفاش انت كيفاش انت لا، خالدة راه تقهرت، راه ولا القلب ما عندهاش، ولا القلب ديالها مات. ولا خواتات ما بقى عندي لا قلب، لا بقات عندي غير الريه. القلب ديالي ولا ليا القلب ديالها، انا القلب ديالي وليت درت عليه هكا، وليت ما كنقول له هاد حييت ولحتو شحال هادي. ما لو كان بقى عندي القلب لو كان باقي كنفكر، ولكن انا ما بقاش عندي، بقيت يعني تقويت. شتي العذاب اللي داروا ليا كامل، شتي العذاب اللي داروا ليا، العذاب الشديد الحبيبات ديالي. ولكن داك العذاب عطاني القوة، وراني الناس المزيانين والناس القباحين. وبزاف د الناس من العائلة ديالي قهروني، جراو عليا، داروا لي بزاف د الحاجات، ولكن الحمد لله الحمد لله. هضروا فيا، نقولها لكم هكا، هضروا فيا، جراو عليا، داروا ليا، يعني الانسان اللي كان عزيز عليا جرى عليا من دارو. الانسان اللي كان عزيز عليا، كان احسن انسان، جرى عليا في وسط العرس. احسبكم انا نحشم، راه كنت كنحشم، كنت كنقول لهم راه هذا عزيز عليا هذا، صافي دابا قلبي مات. اللي بغاني بغاني، اللي ما بغانيش يبلوكيني، اللي ما بغاني يبغيني. علاش انا ما عمر حقرت شي واحد، ما عمر هضرت شي واحد. ونقول لكم واحد الحاجه، اي واحد دار فيا العيب كنشوف بعينيه، اي واحد كيتخلص، اقسم لك بالله اي واحد كيتخلص. احسبكم راه ما نسيت حتى شي حاجه، ما نسيت لا يعني العائلة ما نقدرش نقول لكم السميات، ها شكون دار ليا. عندي غير شي وحدين في العائله، شي وحده من هنا، شي وحده من هنا، شي وحده من هنا، ولكن رب العالمين كيخلص من كل واحد، كل واحد كيعطي له حقه وطريقه. اقسم لك بالله الخوت، يعني انا دابا حامد لله، حمدت الله وشكرته، حمدت الله وشكرته. دابا عندي وليداتي كبروا، كنخدم واخا ما نخدمش، النهار اللي ما نخدمش عندي وليداتي واكله شاربه بداري بطونوبيلتي، يعني دايرة كلشي. علاش دايرة كلشي؟ نقول لكم علاش دايرة كلشي، يعني علاش دايرة كلشي، يعني القوة ديالي اللي خلاتني نايضه حارة باش ندير اللي كنقولوا والله ما يصدم عليه شي واحد، والله ما يدير شي واحد. ولكن حاجة وحده اللي ما عمر خرجت الطريق، ما عمر طحت لشي واحد على رجليه. انا كنقول له من موت واقفة احسن ما نرضياك حدا البين ديالك، نموت واقفة عندي النفس هنا خواتاتي هنا نحيدو. ولكن ولادي كبرتهم بكتافي وبعرقي، ما عندكم ما تقولوا، قولوا اللي بغيتيو. خالدة عانات وتكرفصت ولكن وصلت ولادها، ونتمنى ربي يوصلني نكبر داك اللي بقاوني صغار، ما نموت حتى نشوفهم تزوجوا، داروا ولادهم، داروا حفايدهم، نشوف كلشي في ولادي ان شاء الله. وكنسلم على كلشي وكنقول لكم دعيو مع الوالد ديالي بالشفاء، راه قلت لكم اليوم دار العملية، كنقول لكم دعيو معاه بالشفاء. الخواتات ديالي، الخوت ديالي كاملين، يعني المغاربة ديالي كاملين، باش تعرفوا خالدة عندها اسرار واسرار واسرار واسرار. الا نت خالدة تعاود، الا نت هاد cuerpo اللي داز عليه، يمكن ماشي ديروا هكا هكا من الفوق. وتهانيت غير من القراب، ماشي من البعاد، من القراب، غير من القراب. علاش كيقول لك المراة اللي ملي كتطلق المراة كيقول لها فيك ريحه الناس، راه ما بقيتيش ديالهم، فيك ريحه الناس. علاش ما كتجيش بوحدك، كتجيب معاك الواشوم. ملي كتجيب داك الواشوم ما كتقدريش ترديه، كتخليه معاك، فهمتي؟ داك الواشوم ما كتقدريش ترديه، هذاك راه كتجيبو معاك، كتمشي بوحدك كتردي paquete. الله غالب، هادشي اللي كاين، هذه هي سنة الحياة، هذا هو اللي كيسميوه كنقولوا له حنا سنة الحياة. انا ولادي ما نقدرش نفرط فيهم، يقول لي مثلا با سيري بحالك، شوف فين دي ولادك، شوف دي ولادك عند راجلك وداكشي، هذاك الراجل ما صالحليش، لو كان صالح لي داك الراجل كان. حبيبات ديالي رجعت عندكم عاوتاني، راه فيديو كيتقطع لي ما عرفت علاش، كيعيطوا ليا غير كنبقى ندير فيديو كيعيطوا ليا الغزالات ديالي. المهم كنقول لكم كنتمنى اي مراة عانات في حياتها، اي مراة سفرات في حياتها، كنتمنى هكا ولادي هكا حبيبان ديالي، يعني كنتمنى بكم كاملين ان شاء الله توليو حتى نتوما بحالي، كنتمنى حتى نتوما ان شاء الله توليو كاملين. ها نتوما درت لهم الحريشه ياكلوا مع كيسو ولا ياكلوا مع شي حاجة. يعني الحمد لله، اللهم لك الحمد، ربي كبير، ربي كبير، ربي شتي ربي كيحل يا ولدي. هاك خواتاتي الحبيبات ديالي، انا غادي نخليكم دابا، درت معكم هذا الفيديو اليوم، فرجت عليكم قلبي، تفاجيت عليكم، يعني كنعاودكم على حقاش بزاف د الناس كيدخلوا كيبقاو اش غادي نقول لكم، يعني لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. المهم انا ما كنلقى ما ندير، كنحل الكاميرا كنبقى نبكي معكم، كنقول ربما شي وحده تعطيني الثقة ايجابية بحال اللي كنعطيكم انا، كنقول لها يمكن شي وحده يعني تقول لي شي جواب، يعني تدخل غير عندي تقول لي غير شي كلمة زوينة وتبارطاجي الفيديو ويوصل بزاف د الناس. كنقول داك الحروره اللي تمريت فيها انا ما تمر فيها حتى شي بنت الناس. كنطلب منكم اي حاجة، كل وحده تهلا في بناتها وتهلا في ولادها. حنايا كنا شحال هادي ما كان كتشوف بنادم ملي كيكون مهم. دابا نعاود لكم، ندير لكم فيديو اخر، نعاودكم على الفقر باش اللي كيدوز شي فقر ما يكلفش ولادو على شي حاجة اخرى. اجا بنتي تاكل، فهمتي؟ يعني كنتمنى تعجبكم هذا الفيديو، كنتمنى تبارطاجيوه، كنتمنى ديروا له شوية like. المهم تحياتي لكم، وكنسلم كاع على الناس اللي كنعرف، كاع الناس اللي كيعرفوني. كنسلم على صحاب هولندا، كنسلم على صحاب بلجيك، كنسلم على صحاب الالمان، كنسلم على الخوت ديال المغاربة كاملين في المغرب. تحياتي لكم كاملين والسلام عليكم.